Salam alaikum mes amis, comment ça va? Comme chef Sarah Oskan. Ma spécialité elle est turque. Je fais que 100% turc, il n'y a que des spécialités turques. Alors aujourd'hui on va réaliser ensemble et je vais vous faire une vidéo spécialement. D'ailleurs c'est la première fois que je fais la vidéo. J'espère que ça va comme. Alors aujourd'hui on va réaliser un gâteau sec. Li درتو من قبل déjà في le groupe ديالي en live et c'était lent comme j'ai vu beaucoup de commentaires li قالوا لي la vidéo بزاف فيها تهضري بزاف, donc j'ai essayé de parler aux membres et aussi un live ici comme chez moi, une vidéo sans montage et voilà. Alors il s'appelle Kandil Simidi. Donc le gâteau hada il vient directement de la Turquie ou من فصيلة كيما يقولوا من فصيلة تاع لي بريوش سيميد. اكيد اللي راحوا في تركيا كلاوه وشافوه واستطعموا البنه تاعو, واللي ما حصلوش الشرف راح لتركيا اكيد شافوا عبر الانترنت يعني, واكيد شاف الوصفات والفيديو. دونك انا لهنا نجيب لكم كو لي ريسيت اوريجينال وتشوفوهم يعني كيما مني ليكم نمد لكم كو دي ريسيت ناجحين ان شاء الله. دونك لهنا انا ما نقدرش نوري لكم لي انغريديون باسكو جو في كوبي et je vais faire la cam لتحت باش تشوفوا le plan de travail كيفاش رايحين نديروا la pâte, le grammage كيما لهنايا عندنا لهنايا la farine 3 verres de farine moins un doigt. اللي سقستني في le groupe d'ailleurs je vais répondre في la vidéo هذه à toutes vos questions. الكاس نتاعي هاوليك الكاس اللي نخدم به قبل ما نبدا هذا هو. Donc là, je vais de la farine parce que je touchais la farine. Alors, use le caisse de la farine, il dit 139 grammes. Ça dépend les verres comme Thomas, j'ai dit 151. Donc j'ai mesuré le verre d'Yali pour avoir 3 verres. Normalement il y a 3 verres et demi, mais Thomas me dit touche la farine ضربة مرة. يعني هنا أنا في واش راني ننصح فيكم, c'est-à-dire هنا la vidéo هذه رايحين يشوفوها les professionnels et les débutantes. Donc pour les débutantes راني نقول لكم حطوا la farine شوية بشوية, يعني يا باش إلى غاية يرسنز, يعني هذا جاك سنز. درك رايحة نكوبي ورايحين تشوفوا le plan de travail لتحت. alors لهنا عندنا 125 غرام زبده. انا لهنا ندير بالزبده ما نديرش بلا مارغارين pour avoir le goût 100%. اللي ما تحبش لا مارغارين دير اللي ما تحبش عفوا لو بور دير لا مارغارين. هنا عندنا 125 غرام بور. غامولي كيما تشوفوا راهو دايب. ولهنا عندنا 2 cuillères, je sais pas il يبان فوالا هكذا يبان لي. لهذا عندنا 2 cuillères à soupe yaourt nature. علاه le yaourt nature parce qu'il allège la pâte, ou que ce soit la pâte à pizza ou que ce soit la pâte sablée هذه اللي رايحين نديروها. فوالا عندنا لهنا كاس تاع زيت تاع تاي. فوالا موان دمي دوا ولا فوالا. وعندنا لهنا ان فونتيي. عندي لهنايا 2 بيض, وحده نستعملها كامله في لاباط والثانيه رايحه نحط الابيض في لاباط ولو جون رايحه ندهن به لا سيرفاس تاع لو غاتو تاع لو سابلي هذا. دونك توجور تخدموا بنظافه باه تلقاو البيض تاعكم نظيف, ما تحطوش ماذا بيكم ديريكتومون لهنا. والثانيه نستعمل الابيض. بون هنايا خسرت شي فوالا الابيض فوالا. وخليت الاصفر باه ندهن به لو سابلي تاعنا حنا. بون كاينه اون كونتيتي نحط فيها البيض والسانوج, وكاينه اون كونتيتي واحده اخرى نحط فيها دبس الرمان
اللي هو اون تركي موجود اسمه بيكماز، ولكن لهنا كيما ما كاش نحط دبس التمر. فوالا. هنايا عندنا اون تركي يستعملوا المحلاب. المحلاب هذا يجي كيما نشا هكذا، ولكن تجي فيه ريحه زاكيه. الا ما عندكمش حنايا نخدموا لي زانغريديون اللي متواجدين عندنا حنا في البلاد. دونك نحطوا اون كويير ا كافي رومبلي تاع نشا. وعندنا الملح هكذا، une cuillère à café ملح et 2 cuillères à café sucre. صدقوني هذا لو غاتو سيك يستعملوه يديروه في عفوا يديروه في الاعياد نتاعهم كيما العيد الصغير والعيد الكبير. هايل يدوب في الفم، واكيد كبير وصغير رايحين يحبوه. لهنا نستعمل اون كويير كافي لا فاني، حاولوا ما تنساو اوكان انغريديون. هنا نخدم بالخل ابيض ولا احمر فاركيت ماس يعني. نحب نزكي شويه في لا كونتيتي تاع الخل، باسكو بالخل اوسي رايحين نتحصلوا على اون بات كروستيونت. sans oublier la levure chimique يعني 10 غرام. ونخلطوا كلش مع بعضها. بون لو بيتران تاعي اسمه براند، عندي شي عامين وانا نستعمل فيه، رايح يدير الحس. دونك نرحي نص وندير باوز، ومن بعد قبل ما نحط لا فارين نعاود نرجع لكم. فوالا هاي لا بات راني نحركو فيها. لا فيتاس 2. هنايا تحصلنا تقريبا على خليط، وانما نحط لا فارين رايح يذوب اكثر. فوالا نزيدوا لا فارين بشوي بشوي. هنا اللي ما عندهاش البيتران نجم دير بيديها عادي يعني. انا غير باه نربح الوقت بركا. هنا رايحين نتحصلوا على لاباط كيما هذه، وانما نزيد نحط لا فارين شويه، باسكو لازم الزبده تدخل في لاباط. vous voyez. نزيد شويه 3 verres 139 غرام دو فارين في لو كاس، في لو فير ديالي يعني يوز اوتوز دوكوز غرام اون الى با اتم يعني الى با اتم مدم يعني بير بارداك سو فيه يوز اوتوز دوكوز غرام. يعني راني قاعده نترجم لكم بالعربيه، يعني في الكاس الواحد فيه 139 غرام. يوز اوتوز دوكوز غرام فيه. بون هنا نزيد نحرك ونعاود نرجع لكم. فوالا هاي ليكم لاباط. هاي ليكم لاباط، اللي حبت تشوف لاباط هاي ليكم. بات يعني متماسكه وطريه. فوالا هاي ليكم. دركا لو فاسوناج، دركا نحطها هذه هكذا.
نجبدها نسدف ونجي نسدف يعني الملزملار اللي بقاو لي يعني لي زانغريديون اللي رايحين نزيدو نستعملوهم في لا دوزيام ايتاب. الوغ هنايا جو في فير دي بول. بون هنا انا عيني ميزاني، ملي تحب ديرهم صغار ديرهم 125 غرام، انا نحبهم بلوس على 125. نجيب لا فارين. بون كاينين وحايد قالوا لي كاينين شي بنات قالوا لي واش من فرينه تستعملي فيها. بون انا ماشي هنا قاعده نديرو في لا بوبليسيتي، مي وانما سي لا ميور. الا ما كاش هادي ديروا ماما. فوالا راني جوست كورتهم، ماذا بيكم ماشي بزاف. الوغ بعد ما كورتهم نروحو نحلوهم. انا رايحه ندير ان بودان كبير باسكو الحلقه راح تكون كبيره، حلق دائره. هنا هكا تتحكم مليح، نحطوه لهنا. فوالا نديروه مع الشكل هذا. فوالا رانا متحصلين على اون بات متماسكه وطريه سورتو بنينه. et elle se déguste avec du thé turc ou bien le thé تاعنا حنا هذاك تاع الصحراء avec de la menthe. voilà لا راهي تلصق. زيت لا فارين ماشي بزاف باه جوست ما تلصقش له. فوالا on va passer à la deuxième étape درك. كاينين البنات اللي في لو ممبر اللي في لو جروب تاعي قالوا لي باللي وين نلقاو في ليترونجي لاسل تاع الباكماز ماشي لاسل تاع الدقله. لاسل تاع الدقله لهنا تلقاوها عند اللي يبيع الخضره ولا عند العشاب. فوالا لهنا عندي 5 مغارف دبس التمر في جو في لا ديلوي في شويه ماء. قلتوا لي aussi بلي est-ce qu'on peut faire la confiture تاع المشماش. non on peut pas le faire. وعلاه c'est la même chose parce que فيه le goût تاع المشماش و il risque ما يمدلناش لو ميم غو اللي كيما هذا الاوريجينال اللي نحوسوا عليه. دونك تاع لا سل تاع الدقله سي لا ميم شوز سوف كو البيكماز اللي هو المستخلص ماشي المستخلص اللي هو يجيك شغل الكونفيتور تاع لو ريزان تاع العنب الاحمر والاخضر. وكاين في الريف وين مالفه نزورهم يديروه بالاخضر ويجي فريمون حامض، اما بالاحمر بالعنب الاحمر يجي حامض شويه مي وانما واحد لو غو هايل. فيه بزاف الفوائد. نجمو تمدوه لولادكم باسكو مليح لانيمي. بون لو بلا انا جو لو فارين. تحبوا تحطوا له كات يا لا كات يعني بابي كويسون كيما قاعدين تشوفوا لهنا كيما لي بريوش سيميت اللي نديروهم كيما اللي نديروهم. بروشينمون ان شاء الله نديروه لكم مي وانما جي برومي اون دام تاع لو ممبر ديالي نديرو مع بعضنا ان شاء الله لو تريلاتشي اللي هو جاي ان ديسير
هايل. Je vous dis pas comment il est. Genre une génoise avec la crème caramel, crème au beurre, le beurre. هايل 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 ما شاء الله. ويعني فيه شوية خدمة وإنما سهل وبنين. faut juste suivre les étapes. donc هذا لازم فريمون يجي فيه جنجلان. هذا بناتي يحبوه يموتوا عليه. دايوغ لوطخ جور كيما درتو في الليل فض ابخي ما تعشاوش. ابخي انايا فحشيتهم قلت لهم ما نزيدش ندير لكم هذا ومن بعد قلب لهم راكم تعرفوا. فوالا هكذا. تحبوا ديروهم كبار ولا صغار؟ انا درتهم بلا فاصون كبيره. ما تحطوش ريكتو فيرسو الفوق والتحت تبلوهم باسكو لتحت راهي كاينه الفوق لتحت النار رايح يتحرق. ça va être pas bon à déguster. voilà. voilà هكذا. alors هاوليكم لو بروميير بلا. انا درتهم كبار سي بور سا جاوني شويه. ونفوتو la deuxième méthode, le troisième biscuit, c'est-à-dire le deuxième biscuit, la troisième étape. on va juste نحطوه هذا البيض الاصفر بيضه صفراء لو جون دوف ونحطو فيه الجنجلان. تبعوا معايا برك l'étape واحده واحده et vous allez réussir votre gâteau. alors جبنا الجنجلان ونديرو le reste à la pâte اللي بقى. وسي سور في لو غاتو تجي حنونه صغيره كيما هادي. فوالا لا فارين. هكذا نحطوهم على 180 درجة ونديرو هكذا. فوالا نزيدو الثانية. Ou désolé, je publie pas la chaîne d'Yali parce que vraiment je suis occupée à faire des ateliers في وهران في عين تيموشنت لهنا في الجزائر. alors s'il vous plaît ما تديروش عليا. ok donc vraiment في العالم تاع الطبخ واحد يطبخ c'est pas facile vraiment d'avoir le temps pour se connecter et pour faire une vidéo. donc انا tellement نحبكم ندير لكم quelquefois des fois des vidéos qui vous fait plaisir. voilà هذا دوك ندهنو بصفار البيض. البيض بالتركيه اسمه يومورتا sarısı اللي هو لو جون دوف. voilà voilà نزيد شويه لا فارين هكذا. انا نحبهم كبار ما نحبهمش صغار كيما لي سيميت كيما لي بريوش سيميت. وهذه نديروها هكذا الحنونه هذه صغيره. وانا هنا ما عنديش بلاصه في البلاطو باسكو لي بتي. انا البلا الاول ديجا راني حطيته في وهذه القلب تاعي
نهديه ليكم بصح ما تاكلوهش. فوالا. فوالا. الو البيض انا لهنا رحت خلطته بشويه معجون تاع التمر اللي هو دبس التمر. باه يجي اونكور لو غو تاعو بنين. دونك كيما قلت لكم ما تنجموش تستعملوا لا كونفيتور تاع المشماش سيل فو بلاي. الا ما عندكمش يعني فريمون ما لقيتوش تنجموا ديروه، مي حطوا فيه شويه ما بركه، تحطوهش كونسونطري هكذاك باسكو رايح يبان بزاف حلو. وانا لي غاتو تاعي ماشي بزاف حلوين، دونك جو ريدوي توجور لو سكر في لي غاتو ديالي. فوالا هكذا. جو ديدي لا فيديو هادي à tous mes fans اللي يحبوا لا كويزين تورك، à tous mes fans sans exception. Voilà. حتى mes copines سبحان الله ce que je fais pour eux يحبوه. Voilà. لو ياغورت يتحط في لا بات بيزا كيما قلت لكم، يتحط في لي غاتو تاعهم، يتحط حتى في لي بات باه يخدموا لي بات ديالهم كيما المقارون ريشتاه. فوالا. فوالا هكذا. بون هنا انا حبيت نمدلها جوست الشكل. فوالا باه كيما طيب يوليو فيها الخطوط هادوما. فوالا هكذا. بون لو غاتو ما يبقاش هكذا، اكيد راح نزينوه بجلجلان. فوالا هكذا. الوغ واش رايحين نديرو؟ on va faire comme ça. وكيما قلت لكم on va faire comme ça. يوبي فيكتوار. on va faire بسم الله هكذا هكذا هكذا. الوغ درنا بالطريقه هذه الجلجلان، ونزيدو نحطو هذا في لو دوزيام بلاطو، نحطوه ان شاء الله في الكوشه على 180 درجه 14 دقيقه 15 مينوت با بلوس. اللي قالوا لي شحال من مينوت il faut suivre la cuisson s'il vous plaît. فوالا لو غاتو تاعنا حنايا راهو فط قريب طاح. فوالا هاوليكم كيما راكم قاعدين تشوفوا درناهم كبار تاع العيد الصغير. هادوما لو غاتو درناهم كبار، نجموا نتوما تصغروا فيهم، وانما لا روسيت تقول هكذا ديرهم كبار. الى عندكم دوطخ فيديو، الى عندكم دوطخ روسيت او بيان جو سي با شهيتوا حاجه وما عرفتوش ولا غيالي ما عرفتوش باللي رايحين تغلطوا في لي زيتاب ديالها، قولوا لي برك الاسم وانا نمدلكم الوصفه الصحيحه بالنصائح ان شاء الله. دونك دركا معليا غير نقول لكم تهلاو في روحتيكم، ونودعكم باللغه التركيه، نقول لكم تبقاو على خير. اللي هي كان دينيزي تشوكي وكان يقرش ما كزاره. سلام.